ده مش بتاعنا؟ بتاعنا والله موسعين. والدور هات لنا فين القوائم؟ هتصل على الظباط اللي يخش. عبد الله سعيد. انت بتاخد الكتابه دي؟ لا اعوذ بالله، اعوذ بالله من ذلك، انا بقول عادي المفروض النادي اللي جاي الكتابه دي انت كاتبها؟ لا اعوذ بالله من ذلك، ده الجماعه اللي هم بتوع المظاهرات هم اللي كاتبينها. بس ايه ده البابا دي بابا دي الباب بتاعي. بابا دي بابا ايه؟ دي الباب بتاعي. بتاع جايبه منين؟ جايبه منين؟ جايبه لما رحت خدت خدته منين؟ من اللهم صل على محمد، اشتريته من بتاع الفرده زمان. ده باب المركز، ده باب المركز، ده باب الحجز، ده باب الحجز. ولا كلمة. صلى على الحب. ايوه كده نجيب من الاخر. ماشي. ده باب الحجز. جايبه بقالي 15 سنه. جايبه من هناك ناحيه كفر ابو حجاز. لكن انا ما جبتش حاجه من ده باب المركز يا ريس، ده باب الحجز. بس يا حاج خلاص يا ما بكلمه هو. خش جوه. خش هات الجاكيت ممكن البسه. البسه. بسم الله. صور الحجز. هذا حصل حاجه شديده جدا والله كمان ده المركز اللي هو كمل 10 سنين امبارح. ايوه بحلف بالله، يعني انا بقول عدم الخروج على الحريه. احنا خارجين على مبارك. انا اعوذ بالله والله من البدايه انا بقول عدم الخروج. تعال كل شيء عملته شرعيه، شرعيه ايه اللي عم تتكلم فيه؟ خلاص الشرعيه اللي بيجيبها الشعب والشرعيه مين اللي جايبها؟ طيب هاي ما فهموش حاجه. والله هم ما بيفهموش اللي بيقول كده، والله انا ما قلت كده. الناس ما خرجت على مبارك. والله غلطان من البدايه. مين مرس ومين خرا كل شويه عاملين لنا مولد بيموتوا في الناس. لا تمام يا باشا. انت طعم مسيح كان عندكم. ده بيت مين ده؟ نادي حسن. بيت احمد حسن بس اللي بره. بيت احمد حسن. بيت احمد الدوله. مش الديات اهي يا باشا، مش الديات اهي. اكيد السداد ده عليها برضه تصوير. انت عمك عبد الله؟ لا بتاع عمك. عمك مين؟ يعني مصطفى ابنه يعني. مصطفى ابن مين ده؟ احمد؟ مين ده؟ مين عادل الوزي ده؟ مين مصطفى محمود سعيد ابراهيم ده؟ ايه؟ مين مصطفى محمود سعيد ابراهيم ده؟ هو ده من الناس اللي ضربتهم في النهضه؟ ما اعرفش. الناس اللي اتقتلوا في النهضه؟ الناس اللي اللي اتقتلوا في النهضه؟ مين؟ مين عادل ده؟ ما اعرفش. مصطفى يجي. رجالنا عند المركز ها؟ رجالنا عند المركز كده. باشا لحظه بس يا باشا. خلاص بقى انت دقيق قوي يا اخي والله. معلش بس.